عليكم، مساء الخير عليكم البنات، نتمنى ان شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم رانا لاقيناكم فيديو جديد والفيديو الاول ديالنا على القناة اللي راكم تشوفوا اسمها chaîne كاهنه بنا. هذه القناة هذه اللي متخصصة في كثير من المجالات، يعني كل ما يخص عالم المراة من طبخ، تدابير، خرجات ان شاء الله، مشتريات. نتمنى منكم تدعموا القناة تاعنا ب j'aime و comment وتشتركوا معنا، لانه ان شاء الله حنستفادوا معنا كما حنا حنستفادوا معكم. يعني هذا اول فيديو لينا، حبينا نبداوه بالمشتريات لشهر رمضان الفضيل ان شاء الله، اللي راح قريب ان شاء الله، يلاقينا بخير وعلى خير ان شاء الله. Voilà، donc نتمنى منكم تدعمونا وان شاء الله ننالوا اعجابكم ونكونوا عند حسن ظنكم ان شاء الله. حنا يعني نبروميو لكم بلي نشاركوا معكم كاع واش نعرفوا، وان شاء الله يعني نكونوا عند حسن الظن. يلا نبداو. Donc نبداو اول حاجه، يعني نبداو بهاد le récipient اللي حبيت نبدا به خاطر شباب عجبني la première fois شفتو فيه. هاد le récipient تاع الزجاج راكم تشوفوه، جاي transparent شوية. الحاجة اللي مشبحه هاد ال récipient par rapport les récipients التقليديين اللي نعرفوهم جايين بيوضه كامل ou bien تاع الزجاج هكا transparent، c'est bien هاد العفايس اللي عنده هنايا. Je sais pas est-ce que c'est des motifs ولا c'est la décoration ديالو en fait، اللي يعني شوفوا كيفاش جايين، c'est des boules باش كيفاش يعني بزاف بزاف شابين وتمسوهم، يعني تحسوا بهم كي تمسوهم. بزاف شاب هاد ال récipient هذا، شريناه 45,000 هنا في سوق دبي في عين بنيان. En fait تسحقوه لكلش، يعني c'est un récipient لكلش، ديروا فيه البيض، تخلطوا به، même كاين اللي يديروا به كامل شلاضه هكا ويقدموه يعني فيها la salade. يعني ديروا فيه واش تحبوا، يعني متعدد الاستعمالات وكيما تحبوا يعني ديروا به. يعني هذا اول حاجة حبيت نبدا فيها. Deuxièmement، لرمضان تاني ان شاء الله، هاد les bols شابين اللي franchement دايرين حاله تاني وتلقاوهم partout je pense. Bon، بالك كاين الناس يقولوا لي بلي بزاف صغار، الناس اللي يحبوا بزاف les bols عاليين ou bien اللي جايين مدورين. انا non، je trouve au contraire هكذا بزاف شابين. الاخر الشراش اللي فيهم هنايا، la déco تاعهم كيفاش جاية، جايين بيوضه تاني، c'est la tendance تاع هاد العام ان شاء الله. هادو ما يديروا 13,000 الواحد، شرينا منهم ستة يعني pour l'instant. جايين معاهم طباسه تاع الجواز تاعهم اللي شوية هكا حنوريهم لكم، بزاف شابين يعني هايلين. وشوفوا نوري لكم الطباسه تاعهم باش تقدروا تفهموا exactement واش حبيت نقولوا علاش عجبوني، parce que même طباسه تاعهم شوفوا كيفاش جايين كيما les bols، la même façon، بزاف شابين. كي تحطوهم هكذا يجوا بزاف هايلين. وانا من جهتي حبيت نكاسيهم بهذيك l'assiette الاخرانية هذيك تاع la salade ولا اللي في الكحل كيما هديه، كيما راكم تشوفوا. يعني par exemple شوفوا كي نحطوا هادوما كامل هكذا كيش يجوا بزاف شابين. هذه يعني عندي لها زوج برك، ومن بعد نزيد لها خياتها الاخرين، les bols واحد اخرين. هذه دير 18,000، هذه 13 وهذه 13,000. Donc هنا شرينا ستة ستة منا. شوفوا يعني كيفاش يخرجوا شابين، واحد يبدل شوية. يعني هاد رمضان قلنا لازم نبدلو طباسه، لازم نبدلو les bols ان شاء الله لشهر رمضان المبارك. Voilà هادوما، عفوا. Voilà، نروحو نقعدو في طباسه وين نوريكم هاد تاع فايس اللي شريتهم تاني. هاد الطباسه هادو اللي جايين transparents، هادو بزاف هايلين. هادو بالك الناس ديك يقولوا لي بلي قدام وشفناهم déjà، c'est déjà vu، d'accord صح، parce que هادوما نحسهم c'est لازم يكونوا، parce que بزاف تستعملهم لعديد الاستعمالات. كيما انا استعملتهم في بزاف عفايس، حطيت فيهم des gâteaux هكا des invités كي جاو، حطيت فيهم des cigares، ما كانوش عندي بزاف تما كي بريزونتيت هكا les cigares، deux assiettes كانوا بزاف شابين. وكيما قلت لكم جايين transparents، يبانو فيهم هاد les dessins تاع la fleur هادي اللي كاينه هنا، بزاف شابين. En plus كيما قلت لكم كانوا promotion، شريت منهم 6 ب 25,000، vu que انا شتا يعني شتا une occasion، parce que قبل كامل كانوا غاليين، تما انا بروفيتيت وجبت منهم 12. Bon، هنا وليت غير 6، الاخرين 6 مخبيين. جبت يعني 12 ب 50,000، يعني بزاف بزاف شابين وهايلين. كيما قلت لكم تستعملوهم بزاف عفايس، تقدروا تحطوهم يعني. وهادو ما يعني كي نديروهم بكري، bon ما عندهاش بزاف، كانوا يقدموهم في العراس des gâteaux هكا اللي ندوهم يعني للدار، هادوك les gâteaux اللي ندوهم للدار. Voilà، قال دايما في البلاصة هادوما. Je pense que معروفين، الناس كاع يعرفوهم والناس كاع شراو منهم. هادوما بزاف شابين هايلين. هادوما يعني شريتهم spécial المسمن، اللي دير فيهم المسمن، مع انهم عديدين الاستعمالات، يعني تقدري تستعمليهم بزاف عفايس. كاين الناس وين شفتهم داروا فيهم البوراك، كان عندهم بزاف عرضه كبيره، alors حطوا فيهم كامل البوراك. انا يعني على المسمن شريتهم، باش كي تحطي المسمن هكا وكامل يخرجوا بزاف شباب، mais تقدري تستعمليهم لكلش، des salades، même هاد les bols هادوما par exemple يحطوا فيهم هكذا، يعني كيما تحبي. par exemple اذا كان عندك هذه تاع الجواز كحلة تحطي هذه تحتانيه هكا بيضاء. تما عديد الاستعمالات كيما تحبي ديريهم، كل وحده يعني وكيفاش تحب تستعملهم. انا يعني شريت منهم ثلاثه، هادوما يديروا 18000، وهادوما شريناهم في سوق اسطنبول هنا في عين بنيان، تحل جديد هذا السوق هذا. نتمنى يعني اللي مازال ما عرفوش ولا يسكنوا في les environs تاع عين بنيان راهم يعرفوه ان شاء الله، parce que حل جديد ويبيعوا يعني يبيعوا بزاف عفايس تما. Faire un tour على هنايا. دائما في الموعن ونروحوا لهادي العروسة ديالي. هادي بزاف بزاف شابه وبزاف عجبتني، شريتها spécial تمر. هذه شريتها spécial تمر parce que حطيت déjà فيها تمر. يعني الله يبارك، شوفوا شحال شابه، شوفوا la déco تاعها كيفاش جايه، وهي جاية transparente وكامل جاية بزاف شابه. انا يعني كما قلت لكم، كل واحد يعني واش يحب يدير فيها. كاين الناس اللي يحطوها هكا فوق طابله شباح برك، parce que déjà هي هكا شابه بلا والو شابه، mais انا يعني شريتها للتمر، كانت عندي مناسبة تما حطيت فيها تمر. يعني ما نقول لكمش كانت جات شحال كانت جات شابه، يعني هكا فوق الطابله يعني تشبح يعني الطابله هذيك. يعني هذه شريتها 50000 prix fixe في ال marché تاع عين بنيان، هذه في ال marché. Voilà. ونروحو دوكا هاد الشابة هادي تاني اللي جاية هكذا، يعني شوفوا الله يبارك شحال شابه، l'assiette كبيرة كامل بزاف شابه، جاية transparente يعني كيما راكم تشوفوا. هذه شريتها يعني spécial تاني باش نحط فيها des biscuits roulés، وانتم يعني تقدروا تحطوا فيها واش تحبوا، يعني عديدة الاستعمالات. هذه تقدروا تحطوا فيها des pizzas مع les quiches par exemple، des tartes هكا في رمضان ولا ماشي رمضان، يكون عندكم مناسبة تحطوا فيها هكا des tartes هنايا، تخرج بزاف شابه. يعني شوفوا الله يبارك، déjà جاية ثقيله، يعني هي في الاخر تاعها ولا غير ثقيلة ويزيد شابه و transparente وواسعه، يعني شوية ça va. يعني هذه دير 70000 في سوق اسطنبول تاني جديد هذا اللي تحل هنا في عين بنيان. يعني هاي ليك جاية شابه بزاف هذه والله شابه. Voilà، كملوا دائما في الزجاج. بغيت نوري لكم دوكا هاد الكيسان اللي تاني تلقاوهم un peu partout، pardon. هادو شوفوا لي خرج لكم منهم زوج، تشوفوا هادو simples شابين هايلين. Franchement انا كي شفتهم يعني بزاف عجبوني. شوفوا يعني كيفاش جايين، شوفوا لتحت شغل لتحت، يعني بزاف بزاف شابين. هادو يعني كيسان تاع غازوز تاع دايما الناس اللي يستعملوهم دايما، تقريبا تحطوهم يعني في مناسبه، parce que بزاف شابين ولا غير يعني يحمروا الوجه، en plus جايين عراض كيما يقولوا، تما يبردوا شوية غازوز. Voilà، شوفوا شحال شابين هادو، ما يديروا تاني 50000. هادو في marché تاع عين بنيان في سوق اسطنبول. Voilà، هادو يعني كاينين un peu partout، تما ماشي حاجة جديدة ولا. نروحو لاتاي، vu que رمضان راهو جاي، impossible ما نشرولوش حاجة لاتاي لرمضان، يعني لازم. شوفوا لي هاد الكيسان الشابين تاع لاتاي، regardez-moi ça. نبداو دقيقة بالطبسي. شوفوا، لا انا الحاجة اللي عجبتني كامل هو الطبسي هذا، parce que الله يبارك شوفوا كيفاش جاي، يعني بزاف شباب. وهادو je pense que يعجبوا كامل الناس، parce que déjà هما شابين. شوفوا يعني كي تحطوهم، يعني هادو spécial لاتاي باينين كيسان تاع لاتاي، يعني هادوما يديروا 80000 في ال marché تاع بنيان عند هذاك اللي شريت عنده هذيك تاع تمر. شوفوا يعني شحال شابين ولا غير انا قلت لازم نزيد فيهم طزينه واحدة اخرى هكا باش ستة واحدة اخرى باش يكون عندي طزينه، parce que بزاف شابين وما نلقاهمش يعني 80000 كيما هكا، يعني بهاد le prix هذا، parce que شفتهم déjà هيا داروا شوية غاليين، غليتهم هذاك الوقت، mais كي عاود دار هاد الخطرة هذه اللي فاتت لقيتهم 80000، قلت لازم نجيبهم. شوفوا يعني شحال شابين. Voilà، يجوا فيهم سته. Voilà، حاجة simple يعني رمضان ضياف و plus شابين و plus كيما قلت لكم. تحطيهم هكا ولا يعني يزينوا الطابله وكامل، بزاف شابين. Voilà، نروحو، bon، هادو نوريكم طباسه هادو، خلاص c'est bon، وريتهم لكم. نروحو للبلاستيك دوكا، les fameuses boîtes اللي هم دايرين حاله في le marché. هاد les boîtes هادوما اللي ما كان لازم نهضر لكم عليهم parce que راهم معروفين، تلقاوهم partout وهم يديروا 20 mille. حنا عندنا في عين بنيان ما يعني في Alger لقيتهم 20 mille. Sais pas نتوما est-ce que عندكم ailleurs راهم يديروا moins ولا في ولايات واحد اخرين يديروا moins cher que هنايا، mais هنا يديروا 20 mille. هادوما الحاجة الشابة فيهم يعني كيفاش الغلاق ديالهم، يعني la façon اللي تغلقوا فيهم تكونوا sûrs بلي حتى حاجة ما تدخل داخل les boîtes تاعكم. En plus c'est pratique، هكا un seul clic من et تحلكم ال boîte. En plus فيها série تاع ثلاثه، يعني في هذه الكبيره، هذه اللي تحت، وهذه الصغيرة هذه اللي لداخل. كما قلت لكم راهم معروفين، الناس اللي خدامين يديروا ماكلتهم داخل. انت قاد لك ماكله بايته par exemple تخبي فيها الماكله، هنا راهي يديروا فيها الفاكهه، يعني واش تحبي تستعملي فيهم، عديدات الاستعمال، يعني بزاف شابين هادو. حسيتهم الحاجة الهايله كامل في البلاستيك اللي دخلت هاد العام، بزاف شابين. Voilà، كل واحدة يعني كيفاش دايره، plus كاين في des couleurs différentes، وكل واحدة واش تحب يعني تشري. Voilà، هادو 20 mille كيما قلت لكم، هادي شريتها في ال marché تاع بنيان. هذا le fameux تانيك récipient هذا تاع البلاستيك اللي ما كان له نزيد نهضر لكم عليه تاني بزاف بزاف بزاف، parce que الناس دوكا presque كامل عندهم هدايا، parce que c'est pratique، يعني تعجني فيه، ديري فيه وتغطي العجين ديالك، يخمر rapidement بلا ما نعيشو نديرو في ال torchon ولا الحكايات وكامل. تسمى en plus بزاف هايل. وشريتو فات la couleur هادي، حسيتها شابه، كنت حابة يعني في ال vert vu que انا نحب ال vert، mais في ال bleu تاني يعني عجبني، يعني بزاف هايل. Voilà، هذا يدير 23 mille وخلاه لي 20 mille. يعني et presque نختمو presque يعني بهديه، هاد la boîte à tomates هادي اللي دير 15 mille، شريتها تاني في ال marché تاع عين بنيان. هادي المطاماتيم المصبره هذيك اللي فيها داخل بوايط، نديروها داخل boîte تاع الزجاج باش تقعد لنا ما تخسرناش، شوية زيت برك ونخبوها. يعني هذه كامل يعني نديروها هكا. شريتها parce que عجبتني خاطر مديسينيا طوماطيش، تما spécial طوماطيش، ماشي كيما دوك اللي جايين فارغين ما فيهم والو. هذه كانت la vidéo تاع نهار اليوم، فيديو تاعنا الاول معكم في القناه. يعني نتمنى ان شاء الله نكونوا خفاف وظراف عليكم. كانت يعني مجموعة من المشتريات اللي حبيت نبارطاجيها معكم باش تدوا idée يعني على les prix تاعنا اللي كاينين هنا في عين بنيان. والناس اللي ما تعرفش عين بنيان تعرف بلي راهم حلوا يعني محل جديد هكا يبيعوا اواني، ملابس، يعني بزاف عفايس. نتمنى ان شاء الله نكونوا نالوا اعجابكم في الايام القادمة تاني، وانتم من جهتكم دعمونا ب j'aime و comment و partage، surtout subscribe la chaîne ديالنا. Voilà، وان شاء الله الله يفرقنا بلا ذنوب ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديوهات القادمه.